مساء الخير. الكلمة الحلوة يا جماعة رزق، والتفاهم والود والاحترام هم أساس أي بيت وأساس أي علاقة بين زوجين. ما تلاقيش بيت فيه حب وتفاهم واحترام إلا لما تلاقي فيه مشاكل قليلة، وطبعا ما فيش بيت بيخلو من المشاكل. وهتلاقي نسبة الطلاق قليلة لما كل ما تلاقي فيه كلمة حلوة، كل ما تلاقي فيه تفاهم، كل ما تلاقي فيه احترام. الحقيقة نسبة الطلاق ارتفعت قوي، والخلافات والخيانات وحاجات صعبة قوي بنشوفها خلال الفترة اللي احنا بنعيشها دي. الجهاز المركزي للتعبئة والإحصاء رصد أو كشف عن إحصائية مهمة جدا صدرت 2022 السنة اللي فاتت، لكن الإحصائية كانت بترصد حالة الطلاق أو نسبة الطلاق في مصر لعام 2021 اللي ارتفعت بشكل كبير بنسبة 14.7% عن سنة 2020، وخاصة بين فئة الشباب. الحقيقة وصلت حالة الطلاق، يعني وصلنا لإيه؟ وصلت ل 254,777 حالة طلاق لعام 2021. وطبعا ده ناتج عن عدم تحمل المسؤولية، سوء الظروف الاقتصادية، بعض الناس اللي بتقعد تنادي بتقول الست واستقلال الست، وان الست ممكن تتطلق وتعتمد على نفسها وبتقوي من الست، وهنا بيحصل تخلخل في العلاقة بين الزوجين. الحقيقة يا جماعة النهاردة في حلقتنا قررت ان احنا زي ما متعودين بنقدم من اوراق التاريخ ومن الحاجات التاريخيه، بنقدم لكم حاجات مهمه جدا بتمس حياتنا. النهارده قررت ان انا اقدم لكم رسائل حب تاريخيه، رسائل مهمه في حياتنا قد تكون قاعده، مش قد تكون، لازم نحطها قاعده في حياتنا. رسائل الحب والعاطفية والرومانسية وحياة الرسول عليه الصلاة والسلام الرومانسية، الجانب بجانب الحب والعاطفة والرومانسية في حياة الرسول عليه الصلاة والسلام مع زوجاته. بعد الفاصل هنتكلم عن الرسائل التاريخية اللي سطرها التاريخ بسطور من ذهب وألماظ وخليناها قاعدة في حياتنا، ونحتاج لها، لازم نبص عليها، لازم نقراها، لازم نشوف رسولنا الكريم عليه افضل الصلاه والسلام كان بيتعامل ازاي مع زوجاته، وزوجاته كانوا بيتعاملوا معاه ازاي. بعد الفاصل هنتعرف على رسائل الحب والرومانسيه لسيدنا النبي عليه افضل الصلاه والسلام لزوجاته. وبالدليل معاملته الحسنة للنساء ولزوجاته بنقول انه كانت حياته قايمة على ايه؟ خلينا نشوف مع بعض. حياته كانت قايمة على الابتسامة ومشاعر رقيقة، كان طيب القلب وحنين جدا. سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام كان محب لزوجاته جدا وكان بيحترمهم جدا، لدرجة انه منح المرأة مكانة كبيرة بين المسلمين، لينصح النبي عليه الصلاة والسلام المسلمات، نساء المسلمات قائلا: خذوا نصف دينكم عن هذه الحميراء. الحميراء هنا كان بيقصد بيها، او ده كان بيدلع بيه زوجته السيدة عائشة، وهي الزوجة المحببة إلى قلبي لقلب سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. الحميراء يقصد بيها الست اللي هي صاحبة البشرة البيضاء المحمرة. فكان الحقيقه يعني ادى سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام ادى مثال على زوجته السيده عائشه بيتغزل فيها وفي جمال عائشه. ليه بيتغزل فيها؟ عشان يسعدها، عشان يقول لها انا مهتم بيكي. اصل الستات يا جماعه بتيجي من كلمه، من الكلام الحلو، تقدر تكسب قلب ست وتمتلكه بالكلمه الحلوه. والست كمان تمتلك قلب الرجل بالحنية والعاطفة والرومانسية والنظافة والجمال والحنية، أم وصديقة ومحبة، كل حاجة يا جماعة. والله الدنيا سهلة جدا. من مواقف النبي عليه أفضل الصلاة والسلام للسيدة عائشة زوجته المحبة جدا، محببة لقلبه جدا، كان من المواقف المهمة جدا والرسائل المهمة قوي، رسائل الحب الرومانسية ما بينهم، كان بيسابقها لتغلبه.
بيغازلها بلقب عائش أو عويش. بيشرب، شوف بيدلعها يا جماعة، بيدلعها. بيشرب المية من نفس المكان اللي بتشرب منه، يعني هي لو بتشرب من كوب كان بيشرب من نفس المكان اللي هي بتشرب منه. بيبين لها ان هو بيحبها مش قرفان، وهي كمان كانت بتعمل كده. وكان بياكل بقايا قطعة اللحمة اللي بتفيد منها من نفس المكان اللي هي بتاكل منه. آه، وكمان الحقيقة في وصلة من وصلات الغزل الروحي قال سيدنا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام لعائشة: حبي لك كعقدة في حبل، حبي لك كعقدة في حبل. فتضحك هي، ثم كلما مرت عليه سألته: كيف حال العقدة يا رسول الله عليه الصلاة والسلام؟ فيقول: كما هي. الحقيقة يا جماعة أو أعزائي المشاهدين أو كل حبايبي، الحقيقة حياة النبي عليه الصلاة والسلام مع السيدة عائشة ما كانش كان أكيد طبعا بيبقى فيه مشكلة، لكن لما يحب يصالحها كان وقت الغضب كان يعني كان بيعمل إيه؟ بيضع إيده على كتفها وبيقول: اللهم اغفر لها ذنبها واذهب غيظ قلبها وأعذها من الفتن. وكان بيقول: لا تأذوني في عائشة. شوفوا محبة الرسول عليه الصلاة والسلام. سيدنا النبي كان حنين، كان أب وزوج وحبيب وكل حاجة. كان عنده رومانسية، كان عنده حب وعاطفة، ما كانش أجش ولا قياق، قلبه كان قاسي سيدنا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. سيدنا النبي يا جماعة كان من أعظم مظاهر الحب عند الرسول عليه الصلاة والسلام اللي ملأ قلب حبه لزوجته خديجة. عايش حياته مخلص ووافي جدا ليها. ما اتجوزش عليها إلا بعد وفاتها الحقيقة، لكن فضل يذكرها ويدعي ليها ويوزع الهدايا على من أحبت. حتى قالت السيدة عائشة رضي الله عنها قالت: ما غرت على امرأة لرسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام كما غرت على خديجة، لكثرة ذكر الرسول عليه الصلاة والسلام إياها وثناء عليها. شوفوا الحب وصل لإيه، شوفوا الوفاء وصل لإيه، إن خلى السيدة عائشة وهي المحببة لقلبه تغير عليه من كتر ما كان بيذكر السيدة خديجة طول الوقت. كمان من المشاهد الحب والرومانسيه اللي سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام لزوجاته انه كانت في روايه عن انس بن مالك قال: كانت صفيه زوجة سيدنا النبي عليه افضل الصلاه والسلام في سفر، وكان ده يومها، فابطأت في المشي، فاستقبلها الرسول عليه الصلاه والسلام وهي تبكي وتقول: حملتني على بعير بطيء. فسيدنا النبي عليه الصلاه والسلام لقاها بتعيط، فابتدى يمسح بايده دموعها وعشان يسكتها، وبكل حب بكل هدوء عشان يعبر لها عن مدى اهتمامه وحبه الكبير ليها واحترامه ليها، انه هو مش جاي يعني يتعبها وما كانش قصده يعني. سيدنا النبي عليه افضل الصلاه والسلام قال لعائشه ايه؟ قال لعائشه في حديث ام زرع الطويل والذي رواه البخاري: كنت لك كأبي زرع لأم زرع، أي أنا لك كأب زرع في الوفاء والمحبة. فقالت عائشة: بأبي وأمي لأنت خير لي من أبي زرع لأم زرع. كان الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام يقول لعائشة: إني لا أعلم إذا كنت عني راضية وإذا كنت عني غاضبة، أما إذا كنت عني راضية فإنك تقولين لا ورب محمد عليه الصلاة والسلام، وإذا كنت عني غاضبة قلت لا ورب إبراهيم، رواه مسلم. سألت السيدة عائشة رضي الله عنها: ما كان النبي عليه الصلاة والسلام يعمل في بيته؟ حتى سأل السيدة عائشة: كان الرسول عليه الصلاة والسلام بيعمل في بيته ولا لا؟ بيشتغل بيساعدك ولا لا؟ قالت لهم قالت: كان بشرا من البشر يخيط ثوبه ويحلب شاته ويخدم نفسه، رواه الإمام أحمد. أعزائي المشاهدين، دي كانت رسائل الحب والرومانسية لحياة الجانب مهم جدا لحياة سيدنا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. شوفوا سيدنا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام بقمة مسؤولياته وبحمله رسالة الإسلام ودين الله، إلا أنه كان رجل حنون، رجل عطوف، أب وزوج وصديق وأخ.
يمتلك كل صفات الرجل الحق حقيقي. وشوفوا زوجاته كانوا بيتعاملوا ازاي معاه بحب، علشان كده كان بيته معمور دايما بالحب والود. وبكده اعزائي المشاهدين نكون وصلنا لنهايه حلقتنا. بشكر حضراتكم واشوفكم في حلقه جديده.